السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقتين لبداية عمل أي سليبر ممكن تحبي تعمليه. إزاي نقدر نبتدي أي سليبر بطريقة سهلة وبسيطة، سواء هنشتغله بشكل طبعا ليه زوايا أو هنشتغله بشكل دائري، وهنشوف الطريقتين مع بعض دلوقتي. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي بالشكل الدائري. هنبتدي نكون دائرة، ممكن تبتديها ب4 سلاسل او دائرة سحرية زي ما انت حابة. افضل طبعا ان احنا نبتديها بدائرة سحرية، بتكون سهلة وبسيطة وبتريحني كمان في الشغل. هجيب الخيط بتاعي، بسيب منه مسافة، بلف الخيط على صباعين من ايديا بالشكل ده والف خلف ايدي، وبعد كده هاجي المرة دي بقى مش هلف جنب الخيط، لا هاجي عكس الخيط وهعمل حرف الاكس زي ما احنا شايفين، والف تاني للخلف وارجع الف ايدي بالشكل ده. عندي كده حلقتين اتكونوا، بدخل تحت الحلقة الاولى اسحب واكون فوق الحلقة التانية، هسحب التانية من تحت الاولى بالشكل ده وهلف ايدي وهخرج الخيط من على ايديا، بس اتأكد طبعا ان طرفين الخيط زي ما احنا شايفين بيكون داخل الدائرة السحرية بتاعتي. هبتدي بعد كده هسيب طبعا الخيط اللي هو غير متصل بالبقرة، بس لازم احافظ عليه كويس جدا، وابتدي ارفع الخيط المتصل بالبقرة على ايديا عشان ابتدي اشتغل. في البداية كده هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنرتفع سلسلتين، هيبقوا بس مجرد ارتفاع معايا مش اكتر، لكن مش هحسبهم من العدد. هقول 1 2 سلسلة بالشكل دوت، وهشتغل داخل الفراغ دوت 12 غرزة عمود بلفة. في امكانك تشتغلي 12 او 14 او 16 زي ما انت حابة، على حسب المقاس اللي بتشتغليه، بس هو عامة مقاس 12 عمود بيكون مناسب لكل المقاسات الكبيرة. هدخل داخل الدائرة السحرية بتاعتي اشتغل 12 عمود. طيب بنشتغل غرزة العمود بلفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، لفيت لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة. هدخل تحت الدائرة السحرية بتاعتي في سنتر او مركز الدائرة، هلف الخيط وهخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقى معايا حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم. ده كده اول عمود، وزي ما قلنا مع بعض السلسلتين دول مجرد ارتفاع لا يعني فقط لا غير، لا اكثر ولا اقل. تاني بكرر العمود بلفة، بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل فراغي الف الخيط واسحبه واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى لي حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. انا كده معايا 1 2 3. طيب الدائرة السحرية بتاعتي كبيرة شوية، عايزة اضيقها، بمسك خيط او طرف الخيط اللي هو طبعا مش متصل بالشلة وبشده كده شوية، بضيق سنتر او مركز الدائرة اللي انا بشتغل فيه. انا كده معايا 1 2 3 4، وبكمل لغاية ما يوصل معايا العدد 12 غرزة عمود بلف. بعد ما وصلت 12 غرزة عمود باجي بقى في النهاية خالص طرف الخيط بشده بقفل المركز او سنتر الدائرة بتاعي زي ما احنا شايفين. بصوا لما انا ما اشتغلتش مجموعة سلاسل واشتغلت دائرة سحرية، المركز بتاع الدائرة بتاعي مقفول تماما، يعني مفيش فيه اي فراغات، بخلاف طبعا مجموعة سلاسل او على الاقل حتى كمان اللي هي الطريقة اللي هي البديلة للدائرة السحرية اللي هي طريقة السلسلتين. هاجي بقى هنا عندي فوق اول غرزة ارتفعتها بالشكل ده، ماليش علاقة بالسلسلتين، شايفين حرف الفي لاول غرزة احنا اشتغلناها؟ هدخل من تحته بالشكل ده وهخلي معايا طرف الخيط ده لاني محتاجة ان انا اخفيه معايا. هلف الخيط واخرج من تحت حرف الفي ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة بالشكل ده، بكون قفلت الراوند او السطر رقم 1. طيب سطر رقم 2 بيكون عندي تزايد في كل الغرز، وعاوزه اقول لكم ان القاعده اللي بنشرحها مع بعض النهارده هي ثابته لكل اللكاليك او لكل السليبرات، يعني تسهل عليكي خالص بدون اي مشاكل. تاني هرتفع 1 2 سلسله، وطبعا قلنا ان الاتنين سلسله بس بعتبرهم مجرد ارتفاع وماليش علاقه بيهم، ملهمش علاقه بالعدد. هلف الخيط وهدخل تاني في نفس الفراغ هو اشتغل 2 عمود بلفه، 1 تاني في نفس الفراغ 2، هرجع اروح للفراغ اللي بعده عمود رقم 2 اشتغل فوقيه 2، وفي كل عمود بيقابلني بشتغل 2 عمود بلفة فوق كل فراغ كده، 1 تاني 1 في نفس الفراغ 2، وهكذا هشتغل فوق كل فراغ يقابلني 2 عمود بلفة. هكمل الراوند كله وارجع لكم كده بكون خلصت السطر رقم 2 بتزايد فوق كل الغرز. في نهاية السطر عندي باجي فوق اول غرزة بدخل تحت حرف الفي وبقفل بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي احنا طبعا بصوا بيكون طبعا ده بيتني بالشكل دوت 2 على بعض، اكيد طبعا ان لسه ما وصلتش للمقاس اللي المفروض ابقى واقف عنده التزايد.
طيب السطر الجاي برضك كالمعتاد، وزي ما احنا قلنا ان هي شيء ثابت، سلسلتين ارتفاع وبعتبرهم بس فقط مجرد ارتفاع. هدخل فوق الغرزة الاولى هي هشتغل عمود بلفة واحد، والغرزة التانية كمان هشتغل فوقيها عمود بلفة واحد. الغرزة التالتة هشتغل فوقيها مرتين، يعني هشتغل فيها هي التزايد، يبقى كده واحد عمود وتاني في نفس الفراغ كمان عمود. يبقى اشتغلت ايه؟ اشتغلت فوق العمود الاول عمود، فوق العمود التاني عمود واحد، فوق رقم 3 في تزايد، يعني عملت 2 عمود. واكرر دوت على مسافة الراوند بتاعي كله، اول غرزتين فوقيهم كل واحدة فيهم عمود، يبقى كده عمود فوق العمود ده، واللي بعده كمان عمود واحد، اللي جاي ده رقم 3 يعني بشتغل فيه مرتين، كده عمود تاني في نفس الفراغ عمود. والسطر بتاعي كله بكرره بنفس الطريقة. هكمل بقى بقية الراوند بتاعي بنفس الطريقة وارجع لكم. كده بكون وصلت لنهاية الراوند، واخر غرزة عندي كان فيها تزايد. في النهاية بالشكل دوت بقفل في اول غرزة اشتغلتها بغرزة منزلقة. احنا كده لما هنيجي نطبق اللكلوك او بداية اللكلوك بتاعتي بالشكل ده، انا اعتقد ان المقاس دوت خلاص يعتبر تقريبا مقاس ثابت لكل المقاسات الكبيرة. هتلاقي البداية هنا عندك مظبوطة على اللي هي طبعا مكان الاصابع مشط الرجل بتاعنا. وهنبتدي بعد كده نشتغل بدون تزايد، يعني ولا تزايد ولا تناقص. انا بشتغل بقى على كل عمود بعد كده يقابلني عمود بلفة واحد زيه، لغاية ما بوصل لفين يا بنات؟ لغاية ما طبعا ما بوصل للمكان اللي هو عند ايه، الجزء اللي هو الفاصل ما بين طبعا الوش القدم والجزء اللي بيبقى طالع للاعلى لفوق، عند اللي هم عند انا بس مش عارفه اسميهم ايه، المفصلين اللي هم العظمتين اللي هم بيكونوا بارزين في جوانب الرجل دي، مش عارفه اسمهم ايه بصراحه. باجي لغايه المنطقه دي بشتغل بقى بشكل طبيعي وثابت لغايه ما بوصل للمنطقه دي. يعني بعمل ايه؟ بشتغل عمود فوق كل عمود يقابلني. ازاي بقى بنشتغل؟ برتفع سلسلتين، واحد اتنين، وفي نفس المكان بقى بشتغل عمود بلفه. طيب يا رندا لو احنا حبينا ان احنا نزود المقاس عن كده شويه، اوكي مفيش مشكله. هترتفعي السطر دوت زي ما احنا سلسلتين، تشتغلي فوق اول عمود وتاني عمود عمود واحد وتالت عمود عمود واحد، في رابع عمود هو اللي بتعملي فيه التزايد بتاعك، يعني بتشتغلي فيه غرزتين. وهكذا لو حبيتي تزودي سطر كمان بعد اللي انا قلته دوت، هيبقى التزايد بتاعك في الغرزة رقم 5. اخر غرزة بتكون عندك في السطر اللي قبلها فيها التزايد هي اللي بتزودي عليها في السطر اللي بعده. وبعد كده بتبتدي تشتغلي بقى بشكل طبيعي فوق كل عمود عمود يقابلك بالشكل دوت اهو. زي ما احنا شايفين انا كده خلاص وقفت التزايد. بشتغل بقى فوق كل الأعمدة أعمدة زيها لغاية ما بوصل إلى نهاية الراوند. وفي نهاية الراوند بقفل بغرزة منزلقة فوق أول غرزة بتقابلني زي ما احنا شايفين، وببتدي ارتفع سلسلتين وبكمل بقى ايه السطور بتاعتي لغاية ما بوصل للمكان اللي احنا طبعا اتفقنا عليه. طيب لو حابة اضيف غرزة تانية بعد ما بعمل الثلاث سطور الاولى او الاربع سطور الاولى، وانا عارفة ان انتم مش هتزودوا عن 4 لان المقاس لغاية رقم 3 بيكون مظبوط جدا على يعني كافة مقاسات القدم. اما لو المقاس طبعا قدم يعني مليان ممتلئة شوية، هتخليها لغاية السطر رقم 4. بعد كده تقدري تضيفي اي غرزة انت حباها بقى، يعني ممكن تضيفي غرزة البلوك، غرزة الضفيرة، اي غرزة من الغرز اللي شرحناها مع بعض. احنا شرحنا غرز لا حصر لها من العدد، وان شاء الله في غرز كتير جدا باذن الله هتنزل في الفترة اللي جاية. كل سنة وانتم طيبين عشان موسم الشتاء نقدر نضيف معانا اي غرزة. بالطريقة دي طبعا احنا هنكمل بقى السطر ده وارجع لكم نشرح الطريقة التانية مع بعض. كده بكون خلصت السطر بتاعي، عمود فوق كل عمود بيقابلني، باجي فوق اول غرزة وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. خلاص بصوا لو احنا كملنا طبعا اللكلوك بالشكل ده، شخصيا انا قسته على رجلي وطالع المقاس كده مظبوط جدا زي ما احنا شايفين، واكتر من كده هيكون واسع قوي. يعني احنا مش عايزين نخليه واسع لان في الطريقة الدائرية مش بتوضح لي المقاس بالظبط. يعني انا عايزة برضك اكون واضحة وصريحة معاكم، الطريقة اللي جاية بالشكل الدائري دي مش بتديني المقاس بالظبط، فاحنا هنمشي على 3 أو 4 سطور فقط لا غير، ما تزودوش عن كده علشان المقاس ما يبص منك. وفي بنات كتير لما بيشتكولي بيقولوا لي يا رندا لما بنيجي نعمل لكاليك او سليبرات، لما باجي اعمل مثلا القطعتين بلاقي مثلا قطعة بتدعي ربنا كتير ان هي لما تكون بتشتغل القطعة اللي هتشتغلها تكون قد اختها.
ما تفضلش بقى تفك في القطعة التانية وتظبط فيها على لغاية ما توصل للمقاس الاول اللي هي عملته. لا، لو مشينا بمقاس وعدد محدد زي ما احنا شايفين هتبص تلاقي القطعتين مظبوطين معاكي وكلهم مقاس واحد، ومش هتضطري تفكي وتربطي، هي من اول مرة باذن الله هيطلع معاكي المقاس مظبوط. طيب ده بالنسبة طبعا للشكل الدائري، وهو الاول بالنسبة لنا اهو طريقة مظبوطة، والأعداد طبعا مظبوطة معانا. طيب الطريقة التانية وهي طريقة طبعا المفضلة، بتديني المقاس بالظبط وبتديني شكل السليبر بطريقة حلوة جدا جدا جدا، وهنشوفها مع بعض دلوقتي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط، بلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده، هدخل داخل الحلقة، هلف الخيط وهخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية، هرتفع 12 سلسلة، وهخليكم دايما ترتفعوا بنفس العدد دوت، ما تغيروش فيه. في البداية بتاعتنا كده مظبوطة لكل الأحجام وكل المقاسات، لكن طبعا باستثناء الأطفال. بالنسبة للأطفال لا، هتقللي في العدد. احنا دلوقتي بنتكلم على السليبرات أو اللكاليك بالنسبة للأحجام الكبيرة اللي هي طبعا الأشخاص البالغين. هنرتفع 12 سلسلة. علشان نرتفع سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هسيب اول منهم سلسلتين وهعتبرهم ارتفاع بالظبط بنفس الطريقه اللي احنا عملنا بيها الدائره دي بتاعتي او اللكلوك التاني، نسميه لكلوك. هسيب بقى اول سلسلتين واروح لرقم 3 وهشتغل غرزه عمود بلفه، الف الخيط على الابره وبسيب 1 2 وادخل في رقم 3 في الباك لوب في الحلقه الخلفيه، هلف الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. يبقى ده اول عمود بلفه انا عملته، واكمل بقى على كل سلسله عمود كده، 2 3 4 5 6 7 8 9 10. طيب بعد ما خلصنا ال10 عمود بلفه هاخد سلسلتين، 1 2 وهروح اشتغل فين؟ شايفين بقى الجهة التانية، الجهة المقابلة للمكان اللي انا اشتغلت فيه، هروح اشتغل فوق كل فراغ بردك يقابلني غرزة عمود بلفة 1. يعني ده اول عمود عندي، هدخل في نفس السلسلة بتاعته تاني، اشتغل عمود بس الجهة المقابلة، طرف الخيط بخليه معايا في ظهر الشغل عشان خاطر ايه؟ اخفيه معايا. تاني عمود بشتغل عنده بردك اهو في الجهة المقابلة عمود كمان كده، 2 والسلسلتين طبعا هتبقى زاوية من الجهة دي وزاوية من الجهة اليسار، تخليني طبعا تمكنني من ان انا اقدر ازود في السطور اللي جاي كده، 2 وده رقم 3 4 5 6 7 8 9 10 وهي الأخيرة. طيب اشتغلت 10 غرزة عمود على جهة اليسار، هنروح فين يا رندا؟ سلسلتين زي ما اخدت هنا في الزاوية دي سلسلتين، باخد هنا سلسلتين، 1 2 وهروح فين؟ شايفين بقى انا عندي سلسلتين ماليش علاقة بيهم، شايفين حرف الفي او رقم ال7 ده لأول غرزة اشتغلتها، هدخل من تحتها بالشكل ده اهو وهقفل بغرزة منزلقة. اصبح معايا بصوا اهو ابتدينا وش اللكلوك بتاعنا اهو، وعندي زاويتين اقدر ازود فيهم. طيب السطر اللي جاي بنبتدي نشتغله ازاي وهنزود قد ايه؟ احنا هنا طبعا واقفين فوق العمود الاول، هنرتفع بقى سلسلتين الارتفاع ودايما هنخليهم بس مجرد ارتفاع. هروح فوق الفراغ الاول تاني اللي انا واقفه عنده ده، هشتغل اول عمود بيقابلني كده، 1
واللي بعده عمود، وبشتغل بقى عمود بلف على كل عمود لغاية ما بوصل لزاوية 2 3 وهكذا لغاية ما اوصل للزاوية. كده العمود رقم 10 ارتفعنا سلسلتين واشتغلت على 10 عمود زيهم، وصلت للسلسلتين اللي هما في الزاوية. طيب تزايد فيها هيكون ايه؟ هيكون عمود سلسلتين عمود في نفس الفراغ، واحد عمود سلسلتين واحد اتنين، وتاني في نفس الفراغ كمان عمود. بس داخل الزاوية بنشتغل عمود سلسلتين عمود، وارجع بعد كده بقى اشتغل على 10 عمود بلفة، 10 عمود بلفة زيهم بالظبط لغاية ما بوصل الى الزاوية. بشتغل داخل الزاوية عمود سلسلتين عمود. طبعا هكمل بقية ال10 دول فوق كل عمود عمود زيه وارجع لكم. وصلنا طبعا، خلصنا العمود العاشر. هنا عندي الزاوية هشتغل داخلها ايه؟ عمود سلسلتين عمود، واحد عمود واحد اتنين، تاني في نفس الفراغ عمود. طيب هنا وصلنا لنهاية الراوند. عندي سلسلتين واول عمود، باجي تحت حرف الفي لاول عمود، ماليش علاقة بالسلسلتين، وهقفل بغرزة منزلقة اهو. بصوا يا بنات، هتبصوا تلاقوا ايه؟ المقاس بدأ يوسع معايا. وطبعا احنا لو احنا جينا حطينا مثلا المقاس ده عندي مشط الاصابع الرجلين كده، بصوا هتكون مرتاحة بالشكل ده وسهلة جدا وبسيطة. طيب السطر اللي جاي بيكون نفس المكان اللي انا واقفة عنده هو اللي هرتفع عنده زي ما احنا شايفين. برتفع سلسلتين واحد اتنين، وابتدي اشتغل بقى على كل الاعمدة اللي تقابلني. ما تنسوش ان عدد الاعمدة زاد معايا. يعني انا مثلا هنا عندي كان 10 وزودت على الناحية دي واحد والناحية دي واحد، بقوا 12، والناحية التانية بردك بقوا 12. اصبح العدد عندي كام؟ 12 و12 24. هنا عندي كان 10 و10 كانوا 20. يبقى احنا زاد عندنا في السطر الواحد 4 غرز. الاربع غرز دول جم منين؟ جم من الزوايا يا بنات. فاول غرزة بشتغل عليها غرزة زيها بالظبط، وبشتغل فوق كل غرزة عمود بلفة واحد لغاية ما بوصل الى الزاوية. طبعا احنا العدد معانا زي ما اتفقت معاكم اختلف، ناخد بالنا دايما من الاعداد انها بتختلف. طيب بالنسبة للمقاسات، هل يا ترى بالنسبة لنا هنا برضك هنكون زي هنا؟ انا بكتفي بالسطر رقم 3 في التزايد، وبعد كده ببتدي اشتغل بقى ايه بقية اللكلوك بتاعي. لو المقاس طبعا حد قدمه ضخمة هتزودي بس لغاية السطر رقم 4، وبنفس الطريقة اللي بنزود بيها هي بتشتغلي فوق كل عمود عمود، وبتيجي عند الزوايا بتشتغلي عمود سلسلتين عمود فقط لا اكثر ولا اقل. وبعد كده بقى ايه بنبتدي نشتغل بطريقة معينة هشرحها، بس نخلص مع بعض الراوند ده ونبتدي السطر اللي جاي مع بعض. كده وصلت لاخر عمود عندي في المجموعة دي، ولو عدينا هنلاقيهم 11 عمود. عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. طيب ال 12 فين؟ لسه ما اشتغلتش عليه تحت اهو يا بنات. لسه لما اوصل لنهاية الراوند بتاعي بعد ما اخلص الزاوية اللي هنا دي هشتغل على العمود اللي المفروض هنا كان عندي بداية الجهة دي، لكن هو تحت عندي هنا، يعني مفروض ان هو في الاخر. اذا لما باجي اشتغل عليه بشتغل عليه في الاخر برضه. يبقى بس هنشتغل دلوقتي على الزاوية بتاعتي، وقلنا الزاوية بتاعتنا ثابتة جواها ايه؟ عمود سلسلتين عمود، واحد عمود واحد اتنين، تاني في نفس الفراغ واحد عمود. هرجع هيقابلني كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. في الجهة دي هما ال 12 كاملين، لان هنا طبعا انا عندي البداية والنهاية فالاعداد بتختلف معايا. هشتغل قد ايه في الاول وايه في الاخر، لكن هنا بشتغلهم كلهم على بعض. فاذا هشتغل دلوقتي فوق كل عمود يقابلني عمود لغاية ما بوصل للزاوية ونكمل مع بعض. بكده بكون وصلت للزاوية التانية. نشتغلها فوق السلسلتين عمود سلسلتين عمود زيهم، واحد واحد اتنين، تاني في نفس الفراغ عمود. طيب احنا اتفقنا مع بعض ان لسه فاضل لي عمود اللي هو بقيه ال 12 اللي الناحيه التانية بشتغله بقى، ما ننساهوش خالص يا بنات. ولو طلعنا فوق هنبص نلاقي ان احنا دلوقتي اللي هيفرق معانا ايه في السطر اللي جاي؟ هيكونوا عمودين في نهايه السطر. كل الزياده اللي بزودها في الجهه دي بعد الزاويه هتبص تلاقي هي اللي هتكون معايا مكمله للجهه اليسار. في الحرف الفي طبعا بعد السلسلتين للغرزه الاولى، اول غرزه عندي بقفل فيها بحرف ايه؟ بغرزه منزلقه زي ما احنا شايفين. بصوا بقى، لو احنا دلوقتي شفنا المقاس
اعتقد ان هو كده تمام وممتاز. لو هتزودي سطر تاني هتزودي بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها مع بعض، ومش هتحتاجي اكتر من سطر كمان بالنسبة طبعا للاحجام اللي هي ايه الممتلئة. اما طبعا بالنسبة للمقاسات اللي هي بداية من ميديوم لارج، هي طبعا مقاسات الاحذية مش بتتقاس بالشكل دوت، بس انا اقصد يعني ان هي تشبيها مش اكتر. المقاسات اللي هي الصغيرة تقريبا من مقاس 36 لغاية 42 هتستخدمي ايه نفس الطريقة دي. من 36 ل 40 هتستخدمي 3 سطور بس. بعد ال 40 هتستخدمي يعني 42 اكتر من كده هتستخدمي السطر الرابع. بعد كده طيب لما نيجي بقى خلاص كده وقفنا التزايد بتاعنا ومش محتاجين نعمل تزايد تاني، هنشتغل ايه؟ هنشتغل 1 2 سلسلة كالمعتاد، وفوق الفراغ الاول هو بشتغل فوقيه عمود، ما ننساهوش دايما، وبشتغل عمود فوق كل عمود يقابلني لغايه ما بوصل للزاويه بتاعتي. هشتغل بقى عمود فوق كل عمود لغايه ما اوصل للزاويه وارجع لكم كده بكون وصلت للزاويه. طيب احنا كده خلاص وقفنا تزايد، مش هنعمل تزايد تاني. طب هنشتغل داخل الزاويه، اشتغل عمود واحد فقط لا غير، عمود واحد فوق السلسلتين. حاجه تانية بعد كده؟ لا مش هشتغل حاجه تانية بعد كده، هكمل بقى على كل عمود عمود يقابلني لغايه ما اوصل للزاويه التانية واشتغل جواها بردك عمود واحد بس، وفي النهاية بقفل بغرزة منزلقة فوق العمود الأول تحت حرف الفي طبعا للعمود الأول. ودايما السلسلتين، وبكرر كلامي، مجرد ارتفاع فقط لا غير. بنوصل بقى لغاية آخر عمود عندي زي ما احنا شايفين. بعد ما وصلنا طبعا للزاوية، داخل الزاوية بشتغل عمود بلفة واحد. بصوا بقى في نهاية الراوند هبص الاقي المكمل العدد اللي عندي هنا 2، اللي احنا طبعا كنا ايه تحت ابتدوا يزيدوا معايا من بداية الزيادة كده. 1 2. في نهاية الشغل بتاعي في اول عمود بيقابلني تحت حرف الفي بقفل بغرزة منزلقة. بس بالمرحلة دي بقى بكون خلاص جهزت طبعا البداية للكلوك بتاعي بشكل مظبوط اهو. بصوا لو جينا ندخل القدم هتبصوا تلاقيها ان هي واخده شكل الجوارب او شكل الشرابات بطريقه حلوه جدا مريحه من تحت ومن فوق، ومش جايه بالشكل الدائري. يعني احنا عندنا الشكل ده والشكل دوت، ايهما افضل بالنسبه لكم او اسهل اللي تحبيه اشتغلي بيه. دي الطريقتين طبعا لبدايه اي سليبر او اي لكلوك بطريقه سهله وبسيطه وبخطوات خلاص محدده، مش هنتلخبط، مش هنقول ده هيبقى اكبر من دوت او مش هيتظبط معايا، لا ان شاء الله كل حاجه هتتظبط معانا. وفي الحلقات اللي جايه او في الفيديوهات اللي جايه هشرح معاكم اكتر من شكل للسليبرات واللكاليك، واتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. وطبعا اتمنى ان الفيديو النهارده يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم، يكون مفيد بالنسبه لكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.